كانت شوارع مدينة نيويورك مغطاة بروث الخيول في أواخر القرن التاسع عشر. مع وجود آلاف الخيول في الشوارع كل يوم، واجهت المدينة صعوبة في إدارة كميات هائلة من النفايات، وكانت الرائحة الكريهة والظروف غير الصحية لا تطاق، كما أن البراز يجذب الذباب والفئران، مما يخلق مخاطر صحية أخرى. لقد حاولوا الآن فرض قواعد للسيطرة على المشكلة، ولكن لم يتم حلها حقا إلا بعد أن بدأت السيارات تحل محل الخيول.